أصدقائي متابعيني مرحبا، جينا لكم فيديو جديد. اليوم جي الفيديو تبعنا غير الفيديوهات السيران والطبخ. فيديو اليوم المعلم عثمان عم يبخ لنا السيارة. شوفوا هون كان في ضربة، هلا بدي يبخها. شباب ما شاء الله، احلى شباب والله. معلم دلخاص، المعلم المايستر، مايستر عثمان مخلص اول Ausbildung طبعا مخلص، صاير معلم. هاي المعلم دلخاز، هاي المعلم هيثم ميكانيكي، واحد ميكانيكي واحد بخاخ ما شاء الله، وهذا حلاق نسائي، وفي دكتور كمان برا عم بيسوي Ausbildung. كلهم عم بيشتغلوا ما شاء الله بالسيارة، الله يعطيهم العافية. هاي هون عملنا لها بوليش، صارت تلمع ما شاء الله. شايفين؟ تقول صارت وكالة ما شاء الله جديدة. بوليش يا خيو له فايدة، البوليش تلمع لمع السيارة. هون طبعا عم بيغطوها بورق لانه بدي يبخوا هالطرف. هون بالبوليش ما راح اجباري بدي يبخ لون اسود. هون لون اسود بدي ينبخ هذا هون. هاي في سيارة هون عنده فاكينة كل على العظم صايرة ما شاء الله. هون المعلم عثمان شغل السخانات، بخى لون أساس فضي مشان يمسك. شغلنا السخانات، طبعا هاي حرارة تعطيها مشان تنشف، وبكرة الصبح الظهريات منبخ اللون تبع الأصلي، اللون الأسود. خليكم معنا لآخر الفيديو. أصدقائي هلأ غلفنا السيارة كلها هيك بالورق، صارت جاهزة. هلأ بدنا نبخها اللون الأسود، فأيام بس نبخها وخالصة. أصدقائي هلأ بلشنا بالبخ، آخر مرحلة هاي. ما شاء الله صارت تلمع لمع. الله يعطيك العافية معلم عثمان. شيرة شيرة عثمان. أصدقائي شوفوا هيك خلصنا، هاي آخر مرحلة، آخر مرحلة هاي. طبعا بعد البخ البوية عطاها بخة لميع، بدنا نخليها بالورشة لبكرة الصبح مشان تنشف وبناخدها. أصدقائي هاي خلصنا السيارة ما شاء الله، ابن عديلي طلعها وكالة. طبعا ضربة التصليح هون بهالمنطقة كانت، بهالمنطقة كانت حفة وبخة دهان هون هيك لفوق كلها هالمنطقة، بس عمل لها بوليش كلها لكل السيارة، عمل لها بوليش. شايفين أصدقائي صايرة وكالة عم تلمع لمع ما شاء الله. واعطوني رأيكم بالتعليقات شلون صارت، مو وكالة تقول جديدة. هي عملناها كلها الشباب الله يعطيهم العافية، ولاد عديلي أبو دلخاص طبعا صاحب قناة، عنده قناة على اليوتيوب أبو دلخاص، خالد أبو دلخاص، ولاده طبعا المعلم عثمان اشتغل فيها. والله خليت له اياها عنده تقريبا شي يومين، ايه يومين خليتها عنده، كان عم بيشتغل هو فيها ونحن احيانا نروح نساعده. اصدقائي وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، لا تنسونا باللايكات والتعليقات الحلوة، واللي ما مشترك بالقناة يشترك بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.